إذا السلام عليكم. بالنسبة لا بارتي ديال لي زيكزارسيس تمارين de cours l'air qui nous entoure. إذا الهواء من حولنا. إذا بالنسبة للإكزارسيس 1 donc compléter les phrases suivantes par يعني يكمل ولا يتمم الجمل التالية باستعمال هاد الكلمات المفتاح basse pression, chaud, pli dense, le vent, haute pression, monte c'est le verbe monter, descend c'est le verbe descendre يعني نزل صعد, basse pression ضغط منخفض, chaud حار ولا ساخن, pli dense أكثر كثافة, le vent هو الرياح, haute pression ضغط مرتفع, أوزون هو غاز الأوزون, ستراتوسفير طبقة من طبقات الغلاف الجوي, et troposphère أيضا طبقة من طبقات الغلاف الجوي. إذا هنا عندي دي فراز أترو يعني فيهم الفراغات, ونحن غادي نملأ الفراغات يعني باستعمال السياق يعني دائما باحترام السياق. إذا هنا le rôle du gaz qui se trouve dans la couche est d'absorber la plus grande partie du rayonnement solaire ultraviolet. Ce dernier est dangereux pour les organismes vivants. إذا هنا كنتكلمو على واحد الطبقة اللي فيها واحد الغاز اللي كيحمي من الأشعة الضارة اللي هي أشعة فوق البنفسجية. إذا يتعلق الأمر بالأوزون, غاز الأوزون, وهاد الغاز الأوزون كنا شفنا دابخي لو كور سو تروف دون لا دوزيام كوش اللي هي ستراتوسفير. إذا هاد لو غاز دوزون اللي كي se trouve dans la deuxième couche stratosphère de l'atmosphère هو اللي كي يمتص إلى absorbe جزء كبير من الشعاع الشمسي فوق ولا الأشعة الشمسية فوق البنفسجية. ce dernier كترجع على le rayonnement est dangereux يعني خطير pour les organismes vivants يعني بالنسبة للمتعديات ولا الكائنات الحية. deuxième phrase les phénomènes météorologiques الظواهر المناخية مثل نياج سحب pluie مطر vent رياح إلى آخره se passe dans la couche. donc أين تحدث هذه الظواهر المناخية؟ يعني من خلال الدرس رأينا بأن الظواهر المناخية تحدث في الطبقة الأولى اللي هي ديال الستراتوسفير. donc se passe dans la première couche qui est la couche troposphère, oui. Le vent, donc je passe à la troisième phrase. Le vent est un déplacement d'air. إذا الرياح ما هو إلا انتقال الهواء engendré par une masse d'air يعني انتقال الهواء, وهذاك الهواء كيكون محمل بواحد الكتلة يعني كتلة كتكون كي مدايرة شو كتلة كتكون ديال الهواء ساخن, انتقال ديال واحد الهواء ساخن. وكيفاش كتكون الكثافة ديالو موان دونس يكون أقل الكثافة كي رونكونتر يعني كيتلاقى يلتقي اون ماس داغ فخوا يعني بواحد الكتلة ديال الهواء بارد كيفاش كتكون بيان سور بلو دونس أكثر كثافة. إذا هنا تكلمنا غير الديبلاسمون هو الانتقال, ما قلناش من إلى, ما حددناش المنها, قلنا غير انتقال. ensuite l'air froid الهواء البارد et quelque chose que l'air chaud. باش كيتميز الهواء البارد على الهواء الساخن؟ بالكثافة, وي بالكثافة وحتى بالضغط, ولكن هنا غادي نتكلمو على الكثافة. إذا الهواء البارد كيكون أقل الكثافة من الهواء الساخن دائما حسب الدرس. alors que l'air chaud كيفاش كيكون الهواء الساخن؟ تكون موان مونط. دونك انا خصني نقرا لا فراس كلها باش نبان باش نعرف شنو ندير. alors que l'air chaud quelque chose ici une zone de faible densité d'air. إذا بينما alors que هي بينما الهواء الساخن مونط يصعد dans une zone في واحد المنطقة أو إلى منطقة كيفاش كيكون الضغط فيها؟ كيكون الضغط منخفض de basse pression.
يعني يصعد نحو الأعلى. إلى سي أو سول يعني في الأرض ولا في ديك يعني كيوقع سكون أبيل ليفاكواسيون، ماشي مشكل. بوندون سو طون خلال هاد الفترة اللي الهواء الساخن يصعد نحو الأعلى إلى طبقة ذات ضغط منخفض، شنو كيدير الهواء اللي كيكون في واحد المنطقة مجاورة وكتكون ديك المنطقة كتميز يعني بالهواء بارد بالبرودة؟ هذاك الهواء البارد شنو كيدير؟ لاغ فخوا شنو نقولوا عليه؟ موان دونس. ولكن هنا ما غاديش نقولو موان دونس، هنا كاين واحد الخطأ. هنا غادي نقولو إلا كان هنا مونط، هنا غنديرو العكس ديال مونط، الضد ديالو. غادي نديرو هنا ديسون، لأنه الهواء الساخن في منطقة إلى صعد، هذاك المنطقة المجاورة اللي فيها الهواء البارد كينزل. ديسون هنا راه كاين واحد الخطأ، دونك غنقولو هنا ديسون ينزلو. وفين غينزل؟ كريون انسي اون زون، كيشكل لينا واحد المنطقة كيفاش كيكون الضغط ديالها، كيكون هنا كيكون الضغط مرتفع دو اوت بريسيون غون دونسيتي دير. إذا لاحظتو معايا هنا هاد الوغ كو بون هاد بوندون سو طون هنا كيكونو جوج دوائر كيوقعو في نفس الوقت. الهواء البارد اللي كتكون عندو كثافة كبيرة من ديال الهواء الساخن. غادي نجي لهاد لا دوزيام فراز هنا في لو بوين. هنا قالك الهواء الساخن يصعد نحو أو إلى منطقة ذات ضغط منخفض. مزيان. إذا الهواء البارد في هاد الفترة شنو كيدير؟ كينزل ديسون، وفي عندما ينزل كيشكل واحد المنطقة ذات ضغط مرتفع. أنا لاحظتي مونط دو، هنا نقول ديسون. وإلا كانت باس بريسيون هنا غتكون عندي اوت بريسيون. دونك هنا سيت اون ايرور. L'air d'une se déplace toujours vers une zone de. إذا هنا كنتكلمو على الرياح، وبالضبط نتكلمو على المنحى ديال انتقال الهواء من إلى. دونك هنا عندي هاد دو فيغ. نورمالمون الهواء حنا شفنا كينتقل من واحد المنطقة ذات ضغط مرتفع إلى منطقة ذات ضغط منخفض. دونك هنا غنقولو l'air d'une zone de haute pression، يعني الهواء منطقة ذات ضغط مرتفع se déplace ينتقل يتحرك دائما toujours vers une zone de basse pression إلى منطقة ذات ضغط منخفض. il en résulte ينتج عنه ان ديبلاسمون دو لير، انتقال الهواء. ولكن هنا اتونسيون هنا حددنا المنحى، بينما في هاد الجملة هنا كنا قلنا غير انتقال بدون تحديد المنحى. دونك سون ديتيرميني لو سونس. إيسي هنا حددنا المنحى. سو موفمون دو لير، حركة هاد الهواء، إتابولي تسمى لو فون تو سامبلومون. إذا الهواء أو الرياح ما هي إلا انتقال الهواء من منطقة ذات ضغط مرتفع نحو منطقة ذات ضغط منخفض. Donc, en ce qui concerne l'exercice numéro 2, donc il s'agit d'un tableau. On a un جدول اللي فيه جوج الأنواع ديال لي فراز. كاينين دي فراز انتيروغاتيف وكاينين دي فراز affirmative. Donc, on a à savoir les types de phrases que vous avez vues dans la langue française. هنا عندي كوشي لا كاز، يعني كوشي لا كاز يعني ضع العلامة ديال في كاز الخانة الموافقة للجواب المناسب. إذا هنا كتكون عندي سؤال، الجواب إما يكون بنعم أو لا.
Maintenant, l'atmosphère, il joui est de l'air et rien que de l'air. إذا باللغة العربية الغلاف الجوي هل هو هواء والهواء فقط، يعني لا يوجد في الغلاف الجوي سوى الهواء. Bien sûr d'après le cours الغلاف الجوي فيه الهواء إضافة إلى بعض الدقائق وأجسام أخرى كتكون في الحالات الفيزيائية بثلاثة. دونك لا ريبونس غتكون نو. Nous passons à la deuxième question. L'atmosphère est de l'air. الغلاف الجوي هل هو الهواء؟ هنا ضافنا واحد الجملة et des particules solides ou liquides en suspension. الغلاف الجوي هل هو الهواء ودقائق في حالة صلبة وسائل عالقة في هذا الغلاف الجوي. هنا إلا تمعنا في هذا السؤال كنلقاوه السؤال نقصد واحد المعطى ما هو. حنا كنا شفنا بأن الغلاف الجوي فيه واحد الغاز ما كاينش في الهواء، كاين في الطبقة الثانية اللي هو غاز الأوزون. إذا هاد السؤال راه غادي نقولو فو، غنقولو نو، ما غنقولوش وي. لماذا؟ لأنه هنا إلا بغيت نكوريجي مثلا هاد لا كيستيون باش ندير هنا وي خصني نقول l'atmosphère est de l'air et des particules solides liquides ou gazeuses. خصني نضيف غازوز، خصني نضيف دقائق في الحالة الصلبة السائلة وحتى الغازية. علاش الغازية؟ لأنه كيتواجد واحد الغاز في الطبقة الثانية اللي ما كيكونش في الهواء، كاين في الطبقة الثانية اللي سميتو غاز أوزون لم يتم ذكره في هذا السؤال. إذا il faut mettre ici non. Je passe à la troisième question. L'air est un mélange de plusieurs gaz. نعم الهواء، هل الهواء خليط من العديد من الغازات؟ جواب وي. الهواء فيه ثنائي الأزوت، فيه ثاني أكسيد الكربون، فيه ثنائي الأكسجين وغازات أخرى بنسب ضعيفة جدا. Donc oui. Je passe à la question suivante. Le principal constituant de l'air، المكون الأساسي في الهواء، يعني هنا كنعطيو من ناحية من جانب النسبة المئوية en pourcentage، هو قالك إلى الديوكسيجين. هنا قالك سؤال واش وي ولا نو. إذا المكون الأساسي اللي كيكون في الهواء قالك يعني من ناحية يعني بالاعتماد على النسب المئوية هو ثنائي الأكسجين. فو نو، ما كاينش ثنائي الأكسجين. ثنائي الأكسجين هو أساسي احتراقات، أساسي للحياة، ولكن النسبة ديالو ما كتحتاجش واحد النسبة كبيرة. Donc il nous reste deux questions ou les deux phrases affirmatives. Le diazote ثنائي الأزوت représente à lui seul، يعني كيمثل قالك ثنائي الأزوت هي بوحدو وحده بخيت تقريبا 20%. هنا ما داروش ديك النسبة المئوية 20% دولار. يعني قالك هنا باللغة العربية أن ثنائي الأزوت يمثل هي وحده تقريبا 20% من الهواء. إذا توجور دابخي لو كور نو، كيمثل تقريبا 80% ولا 79%. La dernière phrase. Le dioxyde de carbone, c'est un gaz, représente plus de 10 de l'air. 10% de l'air. On a 10% de l'air. باللغة العربية ثاني أكسيد الكربون يمثل ثاني أكسيد الكربون أكثر من 10% من الهواء. إذا بيان سور هذا السؤال تا هو نقولو له نو. لماذا؟ لأن حنا كنا شفنا يعني اعتمادا على التجارب أن الهواء هو خليط متجانس من الغازات، أهمها كاين ثنائي الأزوت بنسبة ديال تقريبا 69%، وكاين ثنائي الأكسجين 20%، وكتبقى واحد النسبة مع 1% كيحتلوها باقي الغازات من ضمنها ثنائي أكسيد الكربون. وبيان سور هاد لاغ اللي كتلقاو هنا لاغ كل هاد لاغ كله، هاد الكلمة كنقصدو بها الهواء الطبيعي، الهواء النقي. لأنه إذا كانت فعلا هاد الجملة صحيحة قلنا بأنه 10%،
الهواء في هذه الحالة ليس طبيعي، الهواء هنا ملوث. بفعل مثلا نقدر نقول لك مثلا يعني أنشطة مثلا طبيعية، البراكين، يعني احتراقات غابوية، إلى جانب مثلا الأنشطة الإنسانية اللي كتكون هي كتدخل بقوة في هذا التلوث، ويقدر ماشي بعيد يوصل حتى ل10%، وبالتالي الهواء كيكون ملوث. إذا أنا أعيد الهواء اللي كنتكلمو عليه في الدرس ديال لير كي نو زونتور، الهواء من حولنا حنا كنقصدو بالهواء الطبيعي، لأنه كاين هواء آخر اللي كيكون ملوث. دونك ici خصنا نضبطو هاد المسائل. دونك جو باس aux exercices 3. Donc هاد l'exercice n'est rien d'autre qu'un texte scientifique، مجرد نص علمي مصحوب بأسئلة الفهم، كي بحال الفرنسية كيكون عندي ان تكست مصحوب بدي كيسيون دو كومبريونسيون، أسئلة. حنا هنا هاد لي كيسيون غادي يكونو واحد الجزء نجاوبو نسابويون سو لو تكست لوي ميم، ومن ناحية أخرى غادي ناخدو داك المكتسبات اللي كنا خديناها من الدرس. دونك العنوان ديال الدرس هو غاز إفيمي دونجورو، دخان خطير. دونك دونجوروز ici مكنقولش دونجورو مي غنقول دونجوروز. Donc je vais lire l'exercice. Les polluants de l'atmosphère ملوثات الغلاف الجوي sont essentiellement des gaz، هي أساسا غازات، et du fumée، يعني دخان، جمع ديال دخان ولا ما دخان. هاد الغازات وهاد الدخان إيمي باغ، شنو يعني كتكون منبعثة من طرف ماذا؟ كتكون إيمي منبعثة من طرف لي فييكول هو ان مويان دو ترونسبور، هي واحد وسيلة نقل، تقدر تكون سيارة، شاحنة، مثلا ان موطو، يعني. وكاين لي زاندستري هما المصانع، لي زوجين معامل دانسينيراسيون لو شوفاج، إضافة للتسخين. هادو كلهم يعني في كيشتغلو كيعطيو يعني واحد الغازات اللي بيان سور هادوك الغازات لا تختفي، كتختلط في الغلاف الجوي، وخاصة في الطبقة الأولى اللي فيها الهواء. إذا لا بوليسيون دو لير، تلوث الهواء، بور كونسيكونس، كنتيجة ديال هاد تلوث الهواء لونطري دي سوبستانس نوسيف، لدخول مواد ضارة دون لاباراي ريسبيراتوار، يعني في جهاز تنفسي، وبالتالي الشخص يصاب باضطرابات تنفسية. certaines de ces substances، بعض من هاد المواد perturbe son fonctionnement، يعني بعض من هاد المواد كتشوش ولا كتضطر ولا كتأثر على الوظيفة ديال هاد لاباراي ريسبيراتوار، يعني هاد الجهاز التنفسي. Ils peuvent être à l'origine des maladies plus ou moins graves، وأيضا يمكن أن تكون يعني أصل أمراض يعني كتكون خطيرة. Donc on dénombre beaucoup de personnes atteintes d'insuffisance، donc نحصي العديد من الأشخاص اللي وصلوا ل سكون أبيل لانسوفيزونس ريسبيراتوار، هو كيكون عندهم مشكل ديال التنفس، لا يتنفس جيدا. إضافة إلى الأصم هو الربو، مرض. دون لي زون في كيكون هادشي هذا هنا منطقة في المناطق لي زون اللي كيكونوا بولي، في المناطق الملوثة. certains دي بوليون، يعني بعض هاد الملوثات ديال الغلاف الجوي دو لاتموسفير provoque des cancers، يعني كتسبب في أمراض السرطان. Donc il y a 3 questions auxquelles nous allons répondre. Donc pour la première question، cite 3 gaz polluants. إذا غادي نعطيو 3 الغازات اللي كتكون في الهواء، مختلطة في الهواء وكتلوث. دونك كاين ديوكسيد دو كربون، هذا كنعرفوه، كاين مونوكسيد دو كربون، كاين ديوكسيد دو سوفر،
ثاني اكسيد الكبريت ولا ثاني اكسيد الازوت ولا كتسمى بليزوكسيد دو سوفر اي دازوت. هنا خصنا نحترمو السؤال. Il m'a demandé 3 gaz, je dois répondre par 3 gaz. Deuxième question, qu'est-ce qu'une fumée؟ ما هو الدخان؟ الدخان يقدر يكون اسود، يقدر يكون ابيض على حسب، لحقاش كاين مصانع اللي كتضخ دخان اللي كيكون اسود، وكيكون بعض الاحيان كيكون ابيض، واحيانا اخرى كيكون غير شفاف لا يرى بالعين. Donc une fumée c'est quoi? Ce sont des particules. Bon, هذيك لي بارتيكول كيكونوا سوليد، لانه الا كانوا هذوك لي بارتيكول في ليطا غازو ما غيتشافوش، كيكونوا سوليد دقائق بحال الصلبه اون سسبونسيون دون لير، كتكون يعني عالقه في الهواء بسبب الكثافه ديالها، كتكون الكثافه ديالها قليله، ما كطيحش في الارض وكتبقى عالقه في الهواء. Dernière question, citez quelques maladies causées par les polyondolaires. إذا أعطيت 3 أمراض مسببة par les polyondolaires، أو هاد كوزي المعنى ديال هادوك الأمراض التي يعني هاديك الأمراض اللي تصاب بها الشخص نتيجة لهاد المنوتات الهواء. Par exemple, كاين لو كونسير هو لا غراف مالادي، السرطان. كاين الاسم، الاسم هو الربو. فينالمون كاينه ليلارجي، لاليرجي بليتو هي الحساسيه على مستوى الانف. دابا تاني الامراض التنفسيه تقدر تقول لانسيفيزونس ريسبيراتوار، تقول مثلا دي مالادي ريسبيراتوار. دونك ليكزارسيس 4. Donc العنوان ديالو هذا c'est un texte, mais un texte, il s'agit d'un texte scientifique. Il fait des trous à remplir. هاد لي مو كلمات مفتاح، وكاين لي مو زايدين كي بحال كيستيون بياج. دونك العنوان ديال هاد النص effet de serre. ما هو effet de serre باللغة العربية؟ هو الاحتباس الحراري، أو يسمى أيضا بالمفعول الدافئة. إذا نعطيكم واحد يعني أضيف إلى معلوماتك أن الاحتباس الحراري أولا ظاهرة طبيعية، وهذا الاحتباس الحراري هو الذي كيخلي درجة الحرارة في الأرض مستقرة، لأنه مثلا إلا ما كانت مثلا في الكرة يعني في النظام الشمسي ما كانتش الشمس، الكواكب كتكون يعني مثلا خاصة الكوردية هو كوكب بارد، واخا كيكون الماء، واخا كيكون ثاني الأكسجين، لكن درجة الحرارة ما تخليكش يعني لا تسمح بالحياة على كرة أرضية. وهذا الاحتباس الحراري هو اللي كيبقي درجة الحرارة يعني معتدلة وكتكون صالحة للحياة. غادي نعرفو كيف ذلك. دونك ابسوربي ممتص ولا ممتصة، لحقاش كاين ان او سولير شمسي ولا شمسية في حياة جلوب كنقصدو به الكرة الأرضية. انفراغوج كاين واحد الأشعة تحت الحمراء، شالور حرارة. إذا لاتموسفير لاسباس لا ماجوريتي دو رايونمون، دونك الغلاف الجوي يسمح به معظم الشعاع ولا الأشعة، بيان سور من الشعاع سولير، لأن الغلاف الجوي كيكون كي بحال واحد العازل، كيكون واحد المانع مكيخليش يعني الأشعة تدخل، لكن كتدخل الأشعة مثلا الصالحة، مثلا اللي كتسمح لنا بالرؤية، اللي مثلا كتسمح لنا بالنمو، لا بالنسبة لينا حنا كإنسان، ولا بالنسبة للنباتات، ولا بالنسبة في ظواهر أخرى كتكون في العالم حياة الأرض، مثلا كالتركيب الضوئي. وكاين هاد الشمس كيجيو منها أيضا أشعة ضارة اللي كتسبب لنا في الأمراض خطيرة، السرطان. إذا لو سول سيشوف، إذا هاد الأشعة الشمسية عندما تنزل على الأرض، على سطح الأرض، كيقولك بأن الأرض كيوقع لها سيشوف، تسخن، يغونفوا غيونمون، في كتسخن هي تعيد إرسال واحد الشعاع،
envoie c'est le verbe envoyer وهذا هو le préfixe pour dire c'est la répétition. إعادة إرسال شعاع لكن ما كيكونش كيتسمى دوك الشعاع فيها كيتسمى شعاع ولا شي أشعة كتكون تحت الحمراء un rayonnement infrarouge. هاد le rayonnement infrarouge dont la plus grande partie est absorbée par certains gaz présents. هاد الشعاع ولا الأشعة فوق تحت الحمراء يعني كتمشي للفضاء أين تذهب إلى الفضاء وبعضها شكون اللي كيمتصها كتمتص هادوك الغازات اللي كتكون محيطة بالكرة الأرضية واللي كتكون بالضبط في الغلاف الجوي كتكون بالضبط في الطبقة الأولى وكتكون بالضبط في الهواء. هاد الغازات فين كتمتص هاد الانفراروج هاد الأشعة تحت الحمراء حتى هي شنو كيوقع دون لاتموسفير لينيرجي solaire est transformée en chaleur. C'est l'effet de serre. إذا هذيك الغازات فين كتمتص هذيك الأشعة تحت الحمراء شنو كيوقع؟ هذيك الغازات كتسخن وهكذا وهذا هو اللي كيتسمى بمفعول التدفئة ولا احتباس الحراري. دابا غنشوفو النتيجة. L'effet de serre a permis à la vie de se développer. Donc احتباس الحراري يسمح يعني باستمرار ديال الأرض يعني الحياة على الأرض على السورفاس دو جلوب على سطح كرة أرضية en maintenant مع يعني بإبقاء sa température هنا مع يعني بإبقاء درجة الحرارة ديال هاد لو جلوب ديال الكرة الأرضية ان فالور موين فواحد القيمة معتدلة ولا متوسطة 15 دوغري سي ما بين 15 دوغري سي و 20 دوغري سي انفيرون تقريبا. وهكذا يمكننا نعيشو على سطح الأرض. راه ماشي الحياة هو الماء أو ثاني أكسجين. الحياة أيضا كاين واحد العنصر ثالث اللي هو درجة الحرارة. كاين ثاني الأكسجين وكاين الماء وكاين حتى درجة الحرارة. هادو ثلاثة عناصر أساسية اللي هما إلا ما كانوش راه ميمكنناش نعيشو. Donc, l'exercice 5, quelle est l'épaisseur de la couche de l'atmosphère qui entoure la Terre? Donc, ما هو ولا سمك طبقة الغلاف الجوي الذي يحيط بالأرض؟ يمكن مثلا نقول لك نعطيه لك مباشرة هو تقريبا 600 كيلومتر. ولا يمكنني مثلا نشد هذوك 4 طبقات اللي عندي ونجمع دوك السمك كل طبقة. إلا جمعت السمك كل طبقة غادي يعطيني السمك ديال الغلاف الجوي ككل. إما غادي نقول تقريبا على حسب الأستاذ شنو كيعطي في الدرس تقريبا ما بين 600 كيلومتر 500 كيلومتر يعني القيم تختلف لكن تقريبا 600 كيلومتر. أولا ميمكنليش نشد الطبقة الأولى نحسب السمك ديالها كندير الفرق 15 ناقص 0. الطبقة الثانية كندير الفرق عاوتاني باش كنلقى السمك ديالها. هنا مثلا عندي الأصل هو 0 يمكن ندير ليه 15 ولكن هنا الأصل ماشي 0 كندير الفرق. الأصل ماشي 0 كندير الفرق. هذا السمك الطبقة الأولى الثانية الثالثة وكاين حتى الرابعة ما درتوش اللي هو اللي غادي تكون تقريبا فيه 100 اللي غيعطيني 600 كيلومتر. كاين الطبقة الأولى وكاين الثانية وكاين الثالثة وكاين الرابعة اللي ما ضفتهاش هنايا كنزيد السمك ديالها تقريبا هو 100 كيلومتر 100 كيلومتر وفي كنجمعها كتعطيني 600 كيلومتر. إذا الجواب على هذا السؤال إما نعطيه الجواب مباشرة نقولو 600 كيلومتر تقريبا ولا حسب شنو عطاني الأستاذ في الدرس ولا كنشد سمك كل طبقة وكنجمع. ولكن باش نحسب السمك الفو فيغ اتونسيون خصنا نعرف كيفاش نحسبها نستعمل يعني وسائل رياضية. إذا خصني باش نحسب السمك الطبقة الأولى خصني ندير الفرق وندير الفرق باش كنحسب السمك الأول الطبقة الأولى والسمك الطبقة الثانية والسمك الطبقة الثالثة والسمك الطبقة الرابعة وكنجمعهم غادي نلقى تقريبا 600 كيلومتر. دونك إما كنعطي الجواب مباشرة ولا يمكن نحسبو هكذايا. Comment s'appelle la couche protectrice contre les rayons UV؟ ماذا تسمى الطبقة الحامية ضد الأشعة فوق البنفسجية؟ دونك أنا عندي سؤال فيه سؤالين. Où se situe-t-elle أين تتواجد؟ بيان سور يتعلق الأمر بطبقة الأوزون وكتواجد في الطبقة الثانية اللي هي في طبقة ستراتوسفير.
Donc la réponse est la suivante. Si la couche 2 ans, et si la couche 2 ans, si la couche 2 ans, la couche 2 ans, si tu rejettes dans la deuxième couche, la deuxième couche, c'est la couche de stratosphère. Troisième question, dans quelle couche se trouve la plus grande masse de l'atmosphère? Donc, في أي طبقة كيتواجد يعني كبر يعني كتلة ديال الغلاف الجوي. هنا غتكون الطبقة الأولى. قالك في أي طبقة يوجد أكبر كتلة ديال الغلاف الجوي. غتكون هي الطبقة الأولى، سي لا couche de troposphère dans laquelle se trouve la plus grande masse de l'atmosphère. يعني الكتلة بالنسبة لمفهوم الكتلة كنا شفنا بالنسبة للأجسام الصلبة عندهم كتلة، الأجسام السائلة عندهم كتلة، شفناهم بجوج، شفنا بأن الأجسام الصلبة والسائلة عندهم كتلة، شفناها في أولى عيادة. وحتى بالنسبة للغازات كتكون عندهم كتلة. هذا الدرس الثاني غنكتشفو بأن الهواء لديه كتلة. Donc, je passe à la quatrième question. Comment varier la pression avec l'altitude؟ يعني كيف يتغير الضغط مع الارتفاع؟ حنا كنا شفنا بأن كل طبقة كتميز مميزات، لكن الضغط، تغير الضغط مع الارتفاع كيبقى مشترك بين هذوك جميع الطبقات. إلا كانت الطبقات كل وحدة كتميز بالسمك ديالها، بدرجة الحرارة ديالها، بالمكونات ديالها، فالضغط كيبقى مشترك. كلما صعدنا نحو الأعلى كلما انخفض الضغط. هذا كيبقى ساري على جميع الطبقات. بالتالي هنا الضغط كينخفض، سي نورمال. إذا كيبقى كيفاش غادي نسير الجواب ديالي. La pression diminue, الضغط ينخفض en s'éloignant de la surface de la Terre. الضغط ينخفض يعني كلما ابتعدنا على أو عن سطح الأرض. وهنا اش كيوقع؟ الارتفاع لالتيتود اوغمون، الارتفاع يعني الارتفاع على هوتور اش كيوقع له؟ كيزداد، الضغط كينخفض، سي نورمال. Donc, cette séance a été terminée. Donc, je vous souhaite donc une bonne vision et merci pour votre attention. Si vous avez des questions, n'hésitez pas de les poser et merci.